سيدنا بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وعلى الوسيله والفضيله والدرجات محمد الذي بارك انك على كل شيء وآله. اللهم عازم شانه وبينه سبحانه وابلغ حجته وبين فضيلته وتقبل شفاعته في امته واستغفرنا بسنته يا رب العالمين ويا كل اشهد اللهم يا رب العالمين نسبي بالحق وتقبل بوعده واستقنا بالقاسي اللهم صل على والمعنى سيدنا